السلام عليكم زبائننا الكرام، تحياتي للجميع ورجعت لكم بفيديو جديد. بنات، اليوم وفرت لكم بلوندر ايطالي، بلوندر ايطالي الوزن كيلو، عرض خاص. اجتني كمية طبعا وانطيت الزبونات واشتغلن بيه، وشفت الجودة مالته بدون تلف، يوصلك الدرجة اللي تردينها. الكيلوين الازرق والابيض 15,000 دينار فقط، كمية محدودة جايتني. تحياتي لكم، سميرة ابو فاطمة cosmetic عيون الصبا، بغداد الشغل، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا الازياء العرائس، داخل فرع امير الخياط. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه: 077 2561 3888. اللي اريده منكم واكون ممنون اللي يشوف الفيديو يخلي لي like للفيديو ويرفع لي اياه. اتمنى التوفيق للجميع.